الله بالخير حمودي. حبيبي. شلونك؟ الله بالخير والعافيه. جيب لنا المرق بلا زحمه، 10 مرق موجود، تعال. واحدة صينية دليمية. درجه اولى. هذا الشيخ محشي، هذا قيمة. كاس كبابي. كاس كبابي بالكردي. هذا ماي لحم. تمن جبالي. ثمان جبال هذا. كم نوع تمن موجود حجي؟ أربعة. أربعة. هذا برياني، هذا تمن أحمر. احمر. هذا جديد، منيو جديد. هذا تمن بسمتي، هذا تمن بدون دهن. بدون دهن دايت. هذا دايت، هذا أكلات داين. شنو هذا؟ برغل. برغل جبالي. برغل جبالي، نعم. سوينا هذا كوبة مال سليمانية. شنو هذا حجي؟ كوبة سليمانية شفتها بال شو اسوي بالكردي؟ كباب عروق. كباب عروق بالكردي شفته. شفته. نعم. يا الله، جيب لحم بلا زحمة بالماعون، لحم الخروف بلا زحمة. نعم نعم. بالكردي بالشماسة، بالانجليزي فلونكيتش. فلونكيش. هذا بعد واحد باقي. يا الله. عاشت ايدك حجي. عافية. حبيبي. عافية اخوي. لا. وين عنوانكم حجي؟ عنوان عراق سليماني، سوق المولوي، شارع المولوي، عفوا شارع المولوي، سوق البلدية. بلديه. تسألني عثمان قل لي هنا. هذا أكلات 4 نفرات. مودي بالنسبة للمرق جيب لنا اليابسة بلا زحمة، بس دقيقة، يابسة وبانية بلا زحمة. بالنسبة للمرق 1 2 3 4 5 6 9 8. كل يوم مرق، إذا مرق بدون فلوس، مرق free. يعني 20 مرق، شاي، خبز. كلها خبز 3، ماي 10، كلها بدون فلوس. هذا إلك. عاشت ايدك حبيبي حجي. نايم نايم. اي والله نايم حجي. جيب لنا المرق بلا زحمة، 10 مرق موجود، تعال. اجينا المرق. الله بالخير حجي حبيبي. طبعا هذا المكان انا كل ما اجي للسليمانية بصراحة اتغدى هنا يم الحجي. اكل طيب، نفسية طيب. مكان عائلي موجود. موجود. اي يعني موجود. إيه. مكان عائلي، يعني عائلي جنا. عاشت ايدك حجي حبيبي. وهاي الدليمية على طريقة الحجي.